نشروا الكلام ده في ورقة بحثية اتكلمنا عنها في الحلقة اللي فاتت، واللي انعكس فورا على قيمة سهمها اللي ارتفع وتراجع سهم شركة انفيديا في المقابل. شركة جوجل وقتها قدرت تكسب أهم وأكبر شركة في العالم في صفها وهي شركة أبل، ودلوقتي في طريقها لعمل صفقة كبيرة مع شركة ميتا الصديق الحميم لشركة انفيديا. لو عاوز تعرف ازاي ده كله حصل لازم ترجع وتشوف الحلقة اللي فاتت بعنوان سر تحالف الأعداء. المهم ان معظم المشاركين في السوق النهارده بيستثمروا في مراكز البيانات باعتبارها البنية التحتية المطلوبة للذكاء الاصطناعي، لكن في ظل تخطيط الشركات لبناء أعداد ضخمة من مراكز البيانات واللي للأسف معهاش سيولة كافية فبتلجأ للاقتراض ولكن بشكل غير مباشر. يعني شركة زي ميتا عاوزة تبني أكبر مركز بيانات في العالم بس مش عاوزة تدفع فلوس كاش ولا عايزة تستلف أو تاخد قرض، فببساطة تروح تتفق مع شركة استثمار أمريكية اسمها بلو أول كابيتال وأنشأوا مع بعض شركة منفصلة يبنوا من خلالها مركز البيانات بضمان عقد الإيجار مع ميتا. وبالتالي لو انهارت فقاعة الذكاء الاصطناعي زي ما هو متوقع ميتا هتوقف